بوانا تخرجت تاعي أبوليسي قديات أبوليسي قدياتن مسرتها وساندات ناي هزتات روحة مسل أتوقيرهم ويلونه مسرتها وسانداتن أبوليسي قدياتن عمل كيتهم أو لجبر ركعات تخرجتوا لافي ويلخنا بوليتيكا بارتي ويلخنا أكل سلطان تبرك ويتفرس لفرس ليخونس صنع لخنا ركب نخلو قطعنا للو ركب زلقنا للو ديمقراطية مسرح ركب منجستي من محدار نخلو يحجز لازم محدار ولا تنتهي تلنا إذا حاوراوي قداي حاوراوي روحة وردات التجري مسرح جيروس تتعيش مهان سلازم عش لعلاونا تزي رجاجز وكلنا رجاجز تلنا بوردات طرح كرجاجز أي خل نجرب نايت منجست أكل هينو نايز تصادفه نايز العلاونس زرجاجز اللهم حدا أكليا أتحازا سندات أتاون وطن الملكة أتحاز سندات حزلو نمحاز الملكة بتبيرو كلا بيرو فاينانس بالورد ممرح نسرتي في الصف سرعات ركب منجستات وي سرعات ركب منجستن من محداراتن تنلتلنا تاي مالتي أمونغو من الهلو ركبي تنلتلنا حزي أمونغو فيدرال منجستن فيدرال أو سرعات تخينو أمونغو فيدرال منجستن أمونغو كل المنجستن خواني خليل كاودما زي مخول محدرة أو الخطة لعدتاتون أمونغو ما أخلاي منجستن أمونغو خوايا محداراتن خواني خليل سلازم كل الأولوان فيدرال سرعات obviously أفت كل اللي هلو زي مؤخ المحدرة أمونغو كللن أمونغو تحتوت برك محدراتن ون أكل ناس رعترك منجستات سلازم منجستات لولي جلس لا يجلس يلول وي بينا محدرات بلول سلازم ممارسة نتكم لينا مالتي سلازم تنسى حساب درجة لسنا هي بعالم درجة ركب تنلتلنا نورمال سويلنا تنفلت ركب اللي خنس سنس حساويو مسرحيو سرعتي خمس سرعات أمونغو منجستن ويبركتات محدار منجستن لهلو ركب هم يخوني أولول خمس سرعات درجة مزحتن عدتات مالتي بزحت بركب محدارات للو عدت خوينو أهداوي هون فيدرالاوي هون زي قدس مالتي تاي أهداو خوينو زي ما أخو المحدرات للو معدتات نيو ناونتهم إنجليز لول أهداوي سرعات بنتن درجة نجارجن نمن محدار متشونة هايلو زي ما أخو المحدرات نيو مالتي سلز زي ما أخو المحدرات هالو ما أخلاي منجست نيو خوايا محدرات نيو سلز بزحات من محدرات بزحات درجاتاتن بركتات من محدار أو للو سرعات ولا أهداو خوين بفلاي دما فيدرالاوي تخوين دما بالبلزة مخنياتو بحاجة منجست درجة فيدرال منجستي كل المنجستي خمون أو كلات دما خالو تحتوت بركم محدارات لأنه علم سلطان حلافنة الحزام سللو سلازي أو كلهم عينتات سرعتات بركتات من محدارن زي قلقل الناس هلو ركب عمل كيتو خمتن تن معاقف خوينو زي قلقلة 10 شعان تاروعة جميرة أمريكا كأود ما نام عاول المزاح حساب مهان إنا نري خم ظرف متنعت مرمرن وانترينا يتاي بخلهم عينت مرمرات لزنايو كاب حق أنصار كوني خليو كاب سنة محدرة أنصار كوني خليو كاب سوشيولوجي كاب سنة محاورسب لون خلينا كاب تفلالي أنجل مزنعت اللي جبرلو ناخلهم عود مزنعتها تخرت حاورا وتخرت لرخوة زعوة أقدس زعوة مهاني نجرين خكم سرعته فيدرالاوينا أهداو تخينو قرصتاتن ملكعاتن تركب سرعة منجستي خكم سرعته أدلاينتون ملكعن يفلالي
ስለዚህ التفلالي أقل تعاتون يتكم يوم قدنا أن تبين سرعات بين منجستات كبهالي خليه حدا سرعات بين محدارات ونكون خليه نعاونت هذا أحد أو سرعات أو الخطر أو إنجليز نعاونت تايلهم يتوعوا يوم ركب مع خلايا منجستين خوايا محدارات بلول سلازي سنترال لوكال ريليشن شيب نقدر قلت ركبني سرعات ركبني سلازي أمونغو مع خلايا منجستي أمونغو خوايا محدارات بمثنعة الدرجة ونترينا يوم ناسنا محدرة بعلمياتات سرعات بينا منجستاو محدرة سلازي أم محدرة بارتو أتكيرهم هم عين السيامة كوي خليهم السيامة تاتو كايري خليو سلازي السخم للخوين جن تبين سرعة المنجس ركب سرعة المنجس سرعة المحدارن حاورا وبحريات مجلساتن اللو سلازي أجد داس النتون أو كلهم أفترض لا يلتهال سرعات علاماتاتون أجد داس النتون أمون حاورا ومجلسات اللو كواتم تايو تو عين السرعة بليجدس لتفلالي بركتات المحدار نايو علم سلطان حلافنت لحاز بركتات المحدار سكاولا هالو ركب سرعة منجستي وي ركب سرعة منجستن من محداراتن أجداس مخانو سلازي نخلهم سرعتات أو قمة أتيو التفترة تحسوا غيرو لخد مسرح مخانو كاودما زوم بركتات من محداراتن منجستوا ودادباتاتن ننايو علوم نصانت خمت عنتو ببرهان الغرب نوره ننايو علوم نصانت نايو موسى نصانتن سلطانن خمزلوم خوينو بخالي قص دما استاساسورن زي نصاصلو مخنيات او حد هاجر تخوينو ወይ او حد كلل تخوينو بكل درجاو نحسون خلينا بهاجر درجاو نحسون خلينا تمللو بركتات محدارن منجستن ننايو علوم نصانت حلافنتن سلطان نلوم خودما استاساسورن استمراخوسن مخانو تحساو لغوري اتز مسرت سرعه ركب ملكعن تحستون بمنتهي فلت للدما سرعن زي سرعن ركب خاص سرع مالت دحر نرين خلينا ግን ምናልባት ጊዜ ሓጽር ስለልخل سرع ركب حق بموصا ناونت امونغوتوم بركتات محدار منجستاتن زهلو ركب هامي كونيو بلول مدبنيا حقي نقول ملكت مدبنيا حقي بموصا تكال بمتياش سلطان حلافنتن تتكال بمزرزر تحتاتنتون بمقمط لفطر ركب كون يخلي توم ركب خمون زي سرع ركبات زي سرع ركب كل يخلي ناي جدن بحقي تقمط ركب لي خونس تركب أجداس للخونة بحق تزيهالي زي سرع بالخونة من قدر ركب مسرح سلازي زي سرعن بالخونة من قدرات أو لفطر ركبات نروحوا مالتي تو سرعتها بين منجستات ركب سرعة بين منجستات ومحدارات نولو أقول له علشان دلنا نروحه ملكوعن قرصون خاو نروحه يخون خاود ما بتجوار كاوز فتر بهرن منجستاوي مرحنات توجسكا تا عينت بينا منجستات ركب بينا منجستات وي ركب بينا منجستن من محداراتنا اللو إلنا خفلت لخل مهان كاو حد خالي حوراو مجلس تايو اتز مسرت سرعة ركب أو حد أوان الفتصم ويتجمروا الفتصم عينة ركب ليخونس تخاطات هالنس زلون دمر ركبن مستقابرن أمونغوتوم أكلات زفتروون بغصالنا نام عوالة زخادن ركبي سلازي ركبت بهالتلو أو حد مومنت تجمروا لودا نجار يخوني كاو كلهم سرعة ركب محدار ومنجستاتن التلنا منجستاو حلافنتن سلطان حيزوم وسانة اللي هو سمز محدارات اللي هلوم كده أو قمة بمقتها سلازنا أتمون لا تغالي مالتي ظرف بيرو ظرف محدارات خوني خلي يوم ومنجستاو أكل بيت مخري فتسام قال خوني خلي زرو ناهز سلطان تتغيمو وسانة اللي هو سمزتات ظرفتات زفرات محدار ون أو قمة الأتوه مالتي بوانا نتخورتو تاي أبوليسي قدايات مسرتها وساندات
ናይ ህዝብታት ረብሓ መሰል ኣተኲሮም ወይ ልነኹ መሰረታዊ ውሳነታትን ኣብ ፖሊሲ ጉዳያትን ኣመልኪቶም ኣብ ልግበሩ ርክባት እዩ ትኩረቱ ካብኡ ተሓሳቢ ልግበር እንታይ ኣብ መንጎቶም ዝተፈላለዩ ብርክታት ምምሕዳራት ወይ መንግስታት ነናይ ዓለም ስልጣንን ሓላፍነትን ስለለዎም ናይ ጎነፅን ትሕብርን ርክብ ክህሉ ልኽእል ምዃኑ ተሓሳቢ ልገበረ እዩ ስለዚ ነናይ ዓለም ነፃነት ነናይ ዓለም ሓላፍነት ኣብ ምርግጋፅ ናብ ፉክክር መንፈስ ክህሉ ይኽእል እዩ እሱ ድማ ናብ ጎንፂ ናብ ለይምርዳእ ከምርሕ ይኽእል እዩ ካብኡ ድማ ትሕብርን ሓበራዊ ውሳነን ስምምዕነትን እውን የድሊ ኣብ ሓደ ማሕበረሰብ ኣብ ሓደ ስርዓት ዝነብር ብርክታት ምምሕዳር እስካብ ዝኾኑ ስለዚ ጎንፅን ትሕብርን ብርክታት ምምሕዳራትን ዓይነታት መንግስትን ተሓሳቢ ዝግበር ወድዓዊ ኩነት ከም ወድዓዊ ኩነት ወሲዱ እዚ ንምእላይ ስርዓተ በየነ መንግስታት ወይ ስርዓተ መንግስትን ምምሕዳራትን ክፍጠርን ክህሉን ዋና ምክንያት እዩ ማለት እዩ ካብኡ ኣድላይነቱ ሙዚ ተታሒዙ ኣድላይነት ስርዓተ በየነ መንግስታት ብፍላይ ኣብ ኩሎም ስርዓታት ኣድላይ ኢልና ኣለና ዘይምእኹል ምሕደራ እስካብ ዝሃለወ ኣብ ኩሎም ዓይነት ስርዓታት ኣገዳሲ እዩ ብፍላይ ድማ ኣብ ፌደራላዊ ሕገ መንግስታዊ ስርዓት ኣብ ዝኽተል ዓድታት ከምኡ እውን ዘይምእኹል ክልላዊ ምምሕዳር ኣብ ዘሎ ማለት እዩ ያው ፌደራላዊ ስርዓት ተሃልዩ እዚ ተሓሳቢ ይግበር እዩ ስለዚ ኣብ ላዕሊ ከም ተገለፀ ስርዓተ በየነ መንግስታት ኣብ ኩሎም ዓይነት ስርዓታት ዝድለ መስርሕ እኳ ተኾነ ኣብ ፌደራላዊ ሕገ መንግስታዊ ስርዓት ዝኽተላ ድማ ዝያዳ ኣገዳስን ዘይሕለፍ ባእታ ወይ መግለፂ ስርዓት ተገይሩ ይውሰድ ስለዚ ኣብ ፌደራላዊ ስርዓት ጥራሕ እዩ እኳ ተለየልና ብጣዕሚ ኣገዳሲ ዝኾን ድማ ኣብ ፌደራላዊ ስርዓትን ዘይምእኹል ምሕደራን ኣብ ዘለዎ እዩ ማለት እዩ ምክንያቱ እንታይ እዚ ኣብ ፌደራላዊ ስርዓት ስልጣን ብሕገ መንግስቲ ዝተኸፋፈለ እዩ ስለዚ ስልጣነ እዩ ሓላፍነት እዩ ብሕገ መንግስቲ መስኢሎም ብሕገ መንግስቲ ዝሓቱ ተግባራዊ ዝገብሩ መንግስታት ወይ ብርክታት ምምሕዳራት ኣለዉ ሕጊ ናይ ምውፃእ ሕጊ ናይ ምፍፃም ናይ ምትርጓም እና እቶት ናይ ምእካብ ናይ ምምቓልን ሓላፍነታት ብሕገ መንግስቲ ተኸፋፈለ ስለ ዝኾነ ኣብ መንጎኦም ዝህሉ ርክብ ከመይ ክኾን እኒኦ ዝብል ኣገዳሲ ባእታ ናይቲ ስርዓት ይኾን ኣሎ ማለት እዩ ስለዚ ኣብ ክልላት ዝጣየሹ ምምሕዳራዊ ብርክታት እውን ናይ ባዕሎም ምምሕዳራዊ ነፃነት ሃልይዎም ናይ ህዝቢ ተሳትፎ ዝግለፀሎም መዋቕራት ብምዃኖም ስልጣንን ሓላፍነትን ኣብ ክልል መንግስትን ከባቢያዊ ምምሕዳራትን ከተማታትን ዝተኸፋፈለ እዩ ስለዚ ዝተኸፋፈለ ስለ ዝኾነ ርክቦም ከመይ ኮይኑ ይፍፀም ዝብል ኣገዳሲ ይኾን ማለት እዩ ስለዚ ስልጣን ናይ ባዕሎም ሓላፍነትን ኣለዎም እዩ ክንብል ተለና ብሓባር ዝሰርሕዎም ስራሕቲ እና ናይ ሓባር ሓላፍነታት የብሎምን ማለት ይኾን ስለዚ ስልጣን መቐሎ ስለ ዝተገበረ እታ ብሕገ መንግስቲ ዝተዋህበት ስልጣን ጥራሕ ተግባራዊ እናገበረ ምስ ካልኦት ናይ ስልጣን ኣካላት ከይተራኸበ ዝፍፅሞ ዓይነት ሓላፍነት ይኾነ ምክንያቱ ኩሎም ዓይነት ብርክታት ናይ ሓባር ዕላማ ተገይሮም ዝውሰዱ ብዙሓት ኣጀንዳታት ኣለዉ ስለዚ ናይ ሓባር ስልጣን ፌደራልን ክልልን ወይ ከዓ ናይ ሓባር ስልጣን ክልልን ከባቢያዊ ምምሕዳርን ተባሂሎም ብሕገ መንግስቲ ይኹን ብሕጊ ዝተቐመጡ ስልጣን ሓበራዊ ሓላፍነታትን ስልጣናትን እውን ኣለዉ ስለዚ እዚኦም እንታይ ይገብሩ እዚኦም ብተግባር ከመይ ንፍፅሞም ዝብል ብርክብ ስርዓተ መንግስቲ ወይ ስርዓተ መንግስቲ ምምሕዳርን ጌርና ኢና ተግባራዊ ክንገብሮም ንኽእል ማለት እዩ ካብኡ ድማ እንታይ ዋላ ሕገ መንግስቲ ሃለወ እቲ ሕገ መንግስቲ ስልጣንን ሓላፍነትን ኣነፂሩ እዩ ኣቐሚጡ እዩ ኢልና እኳ ተተበገስና ስለዚ ብኡ መሰረት ስርዓተ ርክብ መንግስቲ ወይ ምምሕዳር ካልእ ዓይነት ምፅሓፍ ወይ ተግባራዊ ምግባር ከየድለየና ክንፍፅሞም ንኽእል ኢና ክንብል ኣይንኽእል ምክንያቱ ሕገ መንግስቲ ብባህሪኡ ከም ዝፍለጥ እንታይ እዩ ጥቕሉል መትከላትን ኣሰራርሓታትን ዝሓዘ ሰነድ እዩ ስለዚ ዋላ ብዛዕባ ስልጣን መቐሎ ዝምልከት ዘቐምጦም ዓንቀፃት እውን ኩሎም ናብ ትርጉም ለይቃልዑ ወይ ናብ ጎንፂ ለየምርሑ ዓይነት ኣገላልፃ ተጠቒሙ ዝቕመጡ ይኹን እኳ ደኣስ ጥቕሉል ብምዃኑ ንትርጉምን ንለይምርዳእን ዝተቓልዐ ብምዃኑ እቶም ዝተቐመጡ ናይ ስልጣንን ሓላፍነትን ክፍፍላት ሕቶታትን ለይምርዳእን ክፍጠረሎም ዝኽእልሉ ዕድል ዝለዓለ ምዃኑ ኢና ካብቲ ባህሪ ሕገ መንግስቲ ካብ ዝኾነ ባህሪ ሕገ መንግስቲ ትሪኦ ተለና ካልኣይ ኣብ ኩለን ስርዓት ፌደራሊዝም ዝኽተል ሃገራት
ولا فلا لا يمتن تحستون عدلاينة يفلال حاورا وسلطان منجس كللن فيدرالات توهايلهم بحق منجس تدنجو الله أو كلهم درجة مالكا متأنا ولا يفلال زي ما قلت دم ناي حوار أبستوهالو عودة سلطاناتن حلافنتاتن خلتيهم منجستات زسات فلون ركب فتيرهم سمعنا زفترون يوصلون خناتات ناي جدًا خمس خنا يرينا بحوار أو تسرح حلو وعندما تحق منجس حلافنت بزحش من قد خما يفتح من تايفتسن معينا يبركب محدار ومنجستي تايفتسن للول بسرعات بركب منجستات ومحدارات بيلفتح زياد لاينت عمونجو كلهم منجستاتن كمحداراتن نزهلو حوار أو سلطان حلافنتون سرحي سلزا عمونجو فيدرال كلن نولو عمونجو كلن كيوم من محداراتن ون تمساسالي مالي حوراو سلطان له مخنياتو كللات نعملت بناتنا ترينا عم حوراو إيكونومياوي قدايات بوليستات بروغرامات أنفتات ناموس سلطان له ورداتاتن كتماتاتنون ناي كتماتاتهم ناي ورداتاتهم بوليستات تلمتات استراتيجيات ناموس سلطان له أفتح جمانجستون أفت متعيش حقتاتون سلزيم تايم حوراو سلطان يوم مالتي سلزي أمنتاي راهو أمنتاي تناويهم يسرحوا لول ركب بمفتاح بالهلو سرعة ركب كملس الخيلي مالتي سالساي ولا كحدا عودة سلطان بقلسي ناي منجس فيدرال وي منجس كل سلطان يتوهايل بحجم منجس يدنجك اتحاد ولا بحتاو تدخون مالتي حوراو سلطان تليخونون بحتاو ونان سلطانية أو زول سلطانون مالت اكسكلوسيف باور بنقوله مالتي بحتى كلهم فيدرال منجسن كل منجسن نايو علم الله ناي حوار اللون قلنا نايو علمون الله كل المنجسن كمحداراتنون نايو علم سلطان الله ناي حوار اللون نايو علمون الله عفتن نايو علم سلطانون ناي خالوت بركتات محدارن منجستن دقافن تحبرن أدلاي زخون الله كواداس حدا جزء ناجدن لخون الله خناتات الله نعمت بحتاو سلطان منجس بفيدرال عين تريناي بمنظر راي خوناو تمساسال سلالخون بجلس استدنجو حلافنتات بحق وصيام ببوليس وصيام كفصم الخول أو كلاتي سلازي أفتو نايت هاجر جزات للو كلات أبيل الفتح ناي حدا كل البوليسي بروجرام حقون كفصم تخينو أفتن كلات باللوا ورداتات من محدارات أبيل الفتح ولا ناي كل سلطان يطرح تيلنايو أفصاص موجن أفت ناي كل الجزات للو من محداراتن كتماتاتن أبيلي سلازي نايتهم من محداراتن كتماتاتن تحضر دقاف سنيت حاورا مردا يدل مالتي توم وردات هابتن كتماتاتن لهلوم سلطان ناي كل المنجس هم يلون ناي فدرال منجستات دقاف أدلاي الخون لهم عبيت حتوتات أجمعات خجاتهم يخليه سلازي بحتاو سلطان ناي بعلم بركتات وانترينا ناي خالوت بركتات من محداراتن منجستاتن دقاف نتحبرن لليوم يوم توم حاورا وطرح لي خونستم بحتاو سلطاناتون مالتي سلازي تخزنوا وقعلنا أمونجو كل المنجسين خويا محدارن زول ركون تمساسالي خون مالتي بخالي أبهلا حق منجستي نايتبع أنا FDR حاويسو أبو زحات فيدرالي وحق منجستات 5 قمته ناي فيدرالن كل المنجستات إنه عالم سلطان حلافنا زلهم تخونوا ناي حوار سلطاناتن حلافنتاتن ون علوه زو منجستات زلهم حوراو حلافنت الموزع حوراو بوليستات استراتيجيات تلمتات موزع يدليهم زلهم تخون زلهم بعلاو سلطانات بعلاو سلطاناتن حلافنتاتن تجوارهم المجوارون تناويهم من تحاويرهم مسرح زخل نايركب سرعات يدليهم سلازي أمونجو فيدرال منجست نولو راح تحصيلو زغار زي خونس أمونجو كلاتن من محداراو تكالاتن نا ختمانا نا وردام بركتات بركون أكل سرعة بين المنجستات خاو راوعي نادلاينتو مجلس تغيير لوسد حق منجست نتوص ياو نحلف صجمات نحلف تاريخ مسارة غيره نمسعون ملسي نمهاب حلو خناتات مسارة بالمجوار خمفتحي قلف تغيير لوسدي يخون بر بجزء خيدي لو تتاتي مزيو محاور إيكونومي أو لو تتاتي مزيو التفلالي قلولات قوانصتات مزيو
سمسعهم لموتو لوطتان እና حدش أسرارها حدش مسرح حدش أكايدا لطلو خناتات يفتريا سلازي بتلنا ورا حق منقس يخون بتلنا ورا مدنيا حقي لا يفتحوا حدش تخصتات حدش تلوات حدش نالو تحتتات تقاطمو تحق منقسي كي غيركا بسرعة ركب منقستات وي بسرعة ركب منقستن محداراتنا بيلكا تلقاطنا حوراو تقام نمفتح أقداسي سرعة ركب منقستات وي سرعة منقستن محدارات مالتي كاو استتناخرن استواددن ركب منقستاتن محداراتن تهلو تقمتاتون نيو مالتي كافتم حقاون بوليتيكاون مخنياتات لقلقنايو كاب محبرسب عيننا كاب إيكونومياوي مخنياتات عينون ترئينايو زي تدلي وطعن صعرن خيلو يقبر زي مالتاي بخلتيهم بركتات منقستي كواني خلي وي بكل المنقستن بركتات محداراتن زفتصمو حد عينت بحر للوم تقوارات كلو يخليو زي أموزحتو فيدرالاو سرعات أموزحتو زي موخل محدارال خطلو عدتات استلمدأي إذا وزخونا الأوان حد برك منقستي وي حد برك محدار منقستن زملكتهم حلافنتهم ننوينهم كام مقبار إذا حلافنا تمساسال بحر زلو تخوينو وي تتساقمون تمساسال تخوينو خلطيهم منقستن محداراون قزاو موطان زملكت تسمع معهم كفصمو بمقبار نايقلوتن وطان جزين وطاتات كقنسو يخولو بتمساسالي فيدرال زلو سلطان قالين أو كلات تهاجر بزلو تكالات كل بوكلنا كفتصمو بمقع توصل لملكة خازتايو كوكلون يخليهم فيدرال منقسن كل الورداتات كوكل يخليهم سلطان حلافنته كوكل تلون وصايتات نيو سلازي وصاي بالقنص جزي بالقنص قلوت بالقنص منقدي تحاواويهم تناويهم نمسرح تسمع معهم نمسرح لخل ركب خمسرتن يوم ولا فتوكلنا وانتخوين مالتي خوكل تخوينهم حلافنا توكلك وصاي الملكتون مسمع مع يدليو مالتي سلازي إيكونومياون من محداراون طقمتاتون اللوتو سرعة ركب مفتار مالتي سلازي اللي قالسنا يتقلال تايب مس نكل المنقسن كمحداراتن تمساسال سرح تقمي مخانو سلازي حد منقستاو بيت عيون بركم محدارن زفر عيون بتناصل زوصوهم تلمتات زفصموهم تغبارات ندليت تገልገልቱ ወይ ንራው حزبي ማእኸል ዘይገብር ተደራራዊ ወጻይታት ናይ ሃፍትን ግዜን ብኽነት ንምቕናስ ወይ ኣቀዲሞም ብኽነት ንኸይፍጠር ንምክልኻል ሓበራዊ ትልምን ናይ ትሕብር ማዕቐፍን ምህላው ጠቃሚ እዩ እዚ ድማ ብስርዓተ በይነ መንግስቲ ወይ ብስርዓተ በይነ ምሕዳር መንግስትን ኣቢሉ ዝፍጠር እዩ ከምኡውን ዓንቱ ከም ዝገለጽናዮ ናይ ማሕበረሰብ ተለዋዋጢ ድሌት ንምምላእ ናይ ግልጋሎት ስታንዳርድ ብሓባር ምውፃእን ሓደሽቲ ኣሰራርሓታት ምዝርጋሕን ኣድላይ እንትኾን እዚ ንምግባር ዘኽእል ናይ ርክብ ስርዓት የድሊ ኣብዚ ኸይዲ ድማ ኣብ መንጎ ደረጃታት መንግስትን ወይ ብርክታት መንግስትን ምምሕዳራዊ ትካላትን ብርክታትን ዘፈራትን ቤት ዕዮን ክልል ከተማታት ወረዳታት ወዘተ ናይ ልምዲ ልውውጥ ብምዝርጋሕ ነንባዕሎም ክመሃሩ ኣብ መንጎኦም ዘሎ ፍልይ ከጽቡ ስርዓተ ርክብ የድልዮም ስለዚ ብሓፈሻ ትርኢ ተለና ስርዓተ ርክብ መንግስታት ወይ ስርዓተ መንግስት ርክብ መንግስትን ምምሕዳራትን بحاصير زم سعو أدلاينتاتن علاماتاتن اللو حدا بزحنتن فللين حلو خوينو بزحنت بوليتيكا فللي خوينو خالي فللي حلو خوينو خم حدا ناي ايكونومي محبرسه وي بوليتيكا محبرسه زي بهاجر درجاون خغلص يخلي بكل درجاون خغلص يخلي تግራይ خز خم حدا محبر ايكونومي محبرسه خم حدا بوليتيكا محبرسه خوينو نمنوار لوسننا زبهق محبرسه تخوينو ወይ በኢትዮጵያ ደረጃውን هم عينت افت حق መንግስት هم ተገለጸ هم عينت ውሳነና ኮሚትመንት እንደህራልዩ እሱ ስካው ለፈረሰ ድረስ እና በው መሰረት ንምኻድ ድሌትን ውሳነን ተወግሰን እንደህራልዩ
أفتم حوار السوسو زلاق سلام ديمقراطية هاليو محور إقتصادي ولمعات لوطن كلون كمتسن تهينو كابت نتصلاوي صعرتاتن استفلاليو زي ناو تلمتاتن وسانتاتن أمونغو استفلالي بركتات زرفتاتن منقستاو محداراتن تحبب براو صعرن استطامر سراحة مسرحن أقداس مخانو يرينا تو سرعة منقست مالي سلازي وي زي مقراطي وي خم حدا بوليتيكا ايكونومي تግራይ خاز خم حدا بوليتيكا محبرسب حدا سرعة لختل تخين أمونغو التفلالي كل ورداتات كتماتات زواتات لهلو ركب بتنات اللي خونس بحاوراو صعرتات سممعات ركبات بمزرقح حاوراو علامان حاوراو زقام المفتح سرعة ركب مزرقح يدليو مالتي يا بفيدريشن درجاون خمي لو أنتو حاسة مالتي سلز بوليتيكا محبرسة تنتلنا مسنا ناقد بنا إثيوبيا يركم خيط وصلوا بلولي كاو استناو سرعة وهوا من قصاو قلقالت كله يقبر سرعة ركب من قصات وي من قصة محدارات انتخينو لأنه علمتهم تكالات لهوهم قلقالوتات استناوون استواددن سرعة وهوا قلقالت من قصة كله يقبر أو كل سلطان كلات أمونغو كل فيدرال ترؤيت لنا أو كل سلطان كلات خوينكا كلكا خوينكا علاماتات نايت فيدريشن وينايت كلل نختخصاخ عقم يفتر ويخل خمون قونستاتن زي مرردان نمفتح نمكل خالون يتقم أقدم نمكل خالون يتقم سرعة ركب منقستات وي سرعة ركب محدارات عيوم الدقام كيهلو يقبر وصايتات وي بخنت حافتي كيفتر يقبر ويترف منقست فيدرالن كللن خمون كلل منقستن خبابياو محدارن زلهم حاوراو سلطان وصيتاو بزخونه منقدك فتصمو يخل كاو أو كل معاقف سلطان بوليسي استراتيجين بروغراماتن تلمتاتن استناوي خوينو نخفصم يحجز كاو أمونغو بركتات منقستن محداراتن ملوواط حبريتات سرعة ركبت هاليو ملوواط حبريتا نخلو بمقبار زحشت انتنا حبريتا زحشة وسانة زحشة وهوا قلقالوت نخلو يقبر عنتو هم لقلزلي كاو كللات بقدامة وركب منقستات عبيلن أو وسانتات بوليسين حقن منقست فيدرال بزو سرعات زي عبيلن رابحان دليتاتن نخاخورا خقلسان يحقز بتمساسالو ورداتاتن كتماتاتنون أو كللن لهلو رابحان دليتات هزبنن بكل درجة بلوت بوليسات حقتاتن وسانتاتن رابحاتاتن دليتاتن نبرتن هزبنن للرجاجز قالوا أو حوارا علامة بحوار خاصلون حوارا وتسجن بحوار كفتحن نجوار يخلو يحجزوا توم عينتات عن طول قلتنا يوميم سرعة توم عينة ركبات الملكت بسرعة من قد خون خلي سرعة بخمية قلت لل سلزة أمونغو توم أكلات سرع ركب ويخا زي سرع ركب سلزة سرعة زي سرعة نلتلا كابسلك جميرة مال كابسلك أمونغو توم منقستو أكلات كاب زي سرع لبهال سلك فاكس وي هالي عينت زي سرع ركب كساب بحقن تكال انت خطيلك القبر سرع ركب كوني غلي سرعة ركب منقستات وي من محدار تلنا مالي اوكي سلازي زرزر سرع ركب بين منقستات تلنا تاينيو حقنيو بوليسنيو مسرحنيو كاو تحتاتنتن قلصنتن نخسفني قبر بحق درجة بسرار حد درجة تزرقه لفتس أمريكا تقوين مالتي كمون أجداد عين تركبون يفتر بحق التقمت تقوين بزحات روحاتون اللي هو تو سرعة الخنا ركب سرعة منقست وي سرعة ركبون من محدارات حدث كان منقستها فلسفنا كان منقستنت علامة منفسن توجسهم لفتس موركب يخون تمنقستن محدارن خوني خليو توم منقستات لهونو كان منقستاو علامان فلسفنان لوجس ركب እና بحق ካብ ዝተወሃቦም ስልጣን ሓላፍነትን ተወጊሶም ልፍጽሙ ርክብ ይኾን ካብኡ ዕላማታት ትርክብ ኩነታት ኣባልነት ተዓውደ ርክብ ትልምታት ኣኼባታት ትርክብ ሓላፍ ከመይ ይፍጸሙ ልብል
እና ኣመን መን ርክባት ይፍጸም ልብል ብግልጽ ብምንጻር ስሩዕነትን ርግጸኛነትን ብልኾነ መንገዲ መስርሕ ይዝርግሕ እዚ እውን ዓብዪ ጥቕሚ ናይ ስሩዕ ርክብ ስርዓተ መንግስቲ እዩ ካብኡ ጽንሰ ሓሳባዊ ወይ ዕላማዊ ትሕብራዊ ምሕደራ ሕጊ ወይ ፖሊሲ ክቐረጽ ንምግባር ወይ ገቢራዊ ክኾን ይኽእል ኣብ ክሊ ናይ ሓባር ወይ ተደራራቢ ሓላፍነትን ስልጣንን እቶም መንግስታት ወይ መንግስታትን ምምሕዳራትን ብማዕረን ኩሎም ተሳተፍቲ ክኾኑ ብምግባር ከም መዳርግቲ ኣካላት ከም ተቐናቐንትን ተፈኻኸርትን ዘይኮኑስ ከም ሓባራዊ መዳርግቲ ኣካላት ናይ ሓባር ትልብን ኣፈጻጽማን ክህልዎም ዘኽእል ዓቕሚ ይፈጥር ስሩዕ ኣሰራርሓ ተሃልዩ ካብኡ ኣብ ከይዲ ከጋጥሙ ዝኽእሉ ለውጥታት ፈተናታት ከምኡውን ልዕሊ ዕድመ ስልጣን ሓደ መንግስቲ ወይ ሓደ ቤት ምኽሪ ወይ ሓደ ውድብ ፖለቲካ ዝዘልቕ ዲሞክራሲያዊ መስርሕ ርክብ መንግስታት ንኽህሉ ይኽእል ስለዚ ዘይስሩዕ ተኾይኑ ዘይስሩዕ ዝካየድ ትካላዊ መስርሕ ዘይተኸተለ ስለ ዝኾን እቶም ሒዞሞ ነበሩ ሰባት ወይ ኣካላት ክፈርሱ ተለዉ ምስኡ ትርክብ እውን ይፈርስ ማለት እዩ ስሩዕ ርክብ ተኾይኑ ግን ዝኾነ ሓላፊ ወይ ዝኾነ ፖለቲካ ፓርቲ ወይ ዝኾነ ኣካል ስልጣኑ ተብቅዕ ወይ ትፈርስ ዝፈርስ ስለይኾነስ ጽኑዕ ዝኾነ ርክብ ንኽህሉን ቀጻልነት ዘለዎ ርክብ ዘላቕነት ዘለዎ ዲሞክራሲያዊ መስርሕ ርክብ መንግስትን ምምሕዳርን ንኽህሉ ይሕግዝ እዚ ማለት ግን ዘይስሩዕ ርክብ መንግስቲ ኣየድልን ማለት ኣይኮነ እቲ ስሩዕ ርክብ መንግስታት ተዘይሃልዩ ዘይስሩዕ ርክብ መንግስታት እውን ክህሉ ኣለዎ ማለት እዩ ስለዚ ዘይስሩዕ ርክብ መንግስታት ማለት እቶም መንግስታት ወይ እቶም መንግስቲ እቶም ምምሕዳራትን ኣብ ዘራኽብዎም ዋኒናት ምኽንያት ዘራኽብዎም ኣለዉ ኢልና ኢና ኣብቶም ዘይራኽብዎምን ሓቢርካ ምስራሕ ኣገዳሲ ምዃኑ ርኢና ኢና ብዝህልዎም ናይ ፋክስ ክኾን ይኽእል ስልኪ ክኾን ይኽእል እዩ ብዘመን ሎምፆ ኢሜይል ክኾን ይኽእል እዩ ወይ ዘይስሩዕ ኣኸባታት ብምግባር ክኾን ይኽእል እዩ ኣቢሎም ዝራኸብሉ ዝዝትይሉን ስምምዕነት ዝፈጥሩሉን ከይዲ እዩ ዝኾን ኣሎ እዚ ዓይነት መስርሕ ከም ስሩዕ መስርዕ ርክብ መንግስታት ጠቓሚ መንገዲ እዩ ዋላ ማዕረ ይኹን ተጠቓምነቱ ጠቓምን ሓደ መንገዲ ርክብ ስርዓተ መንግስታት ተገይሩ ይውሰድ ኣና ጥራሕ ላይኹን ሳብ ካልኦት እውን ማለት እዩ ዘይስሩዕ ርክብ መንግስታት ናይ ባዕሉ ረብሓ ሃም ዘለዎ ኮይኖም ሕፅረታት ወይ ጉድለታት እውን ኣለዎ እዮም ንኣብነት ንምጥቃስ ዝኣክል ስሩዕን መገደድን መስርሕ ዘይምህላው እቶም መንግስታት ወይ መንግስታትን ምምሕዳራትን ብፍላይ ናይ ሓባርን ተደራራብቲ ዝኾኑ ስልጣንን ሓላፍነትን ብዝምልከት ዝተናበበ ትልሚ ሕጊ ፖሊስን ኣፈጻጽማን ንኸይህሉ ኣብ ሓበራዊ ረብሓን ስልጣንን ዝወፁ ሕግታትን ፖሊሲታትን ዘይናበቡ ዕምቆት ዝጎደሎምን ቀጻልነት ዘለዎም ንከይኾኑ ክገብር ይኽእል ካብዚ ሓሊፉ ኣብ መንጎ መንግስታትን ምምሕዳራትን ዝፍጠሩ ዘይምርዳእት ዘይምንባብ ብሰላም ክፍትሑ እናኸኣሉ ብሰንኪ ዘይምህላው ስሩዕ መስርሕ ብዘይምህላው ናብ ዘይተደለየ ጉድኣትን ጎንፅን ጽልእን ከመርሕ ይገብር ስለዚ እቲ ስርዓት ዘይምህላው ብሓፈሻ እንትግለጽ ፌደራላዊ ስርዓት ዝኽተል ሃገራት ገሊአን ዘይስሩዕ ገሊአን ስሩዕ ገሊአን ድማ ስሩዕን ዘይስሩዕን ርክብ መንግስታት ብሓባር ዝጥቀማ ኮይነን መልክዕ እቲ ርክብ መብዛሕትኡ ግዜ ብስራሕ ፈጸምቲ ዝተዓብለለ እዩ ይኹን እምበር ርክብ ዝፍጸመሉ ዓውዲ ኣብ መንጎ ስራሕ ፈጸምቲ ጥራሕ ኣይኮነን ኣብ መንጎ ቤት ምኽርታት ንኣብነት ኣብ መንጎ ፌደራል ቤት ምኽርን ኣብ መንጎ ክልል ቤት ምኽርን ክኾን ይኽእል እዩ ኣብ መንጎ ፌደራል ስራሕ ፈጻምን ኣብ መንጎ ክልል ስራሕ ፈጻምን ኣብ መንጎ ዘፈር መስሪያ ቤታት እውን ንኣብነት ትምህርቲ ቢሮ ክልል ምስ ትምህርቲ ቢሮ ፌደራል ክኾን ይኽእል እዩ ኣብ መንጎ ናብ ፍትሒ ትካላት ፌደራልን ክልል ከምኡውን ብክልል ደረጃ ኣብ መንጎ ና ክልል ቤት ምኽርን ና ወረዳ ቤት ምኽርን ኣብ መንጎ ክልል ቤት ምኽርን ከተማ ቤት ምኽርን ኣብ መንጎ ና ክልል ስራሕ ፈጻምን ና ወረዳ ወይ ከተማ ስራሕ ፈጻምን ክኾን ይኽእል እዩ ስለዚ ትርክብ ኣብ መንጎ ዘፈር ቤት ዕዮታትን ኣብ መንጎ ቤት ምኽርታትን እውን ክኾን ይኽእል እዩ ስለዚ ብዝተፈላለዩ ኣካላት ፍጸም ዓይነት ርክብ ክኾን ኣብ ዝኽእል እዩ እንታይነትን ኣድላይነትን ዕላማን መትከላት መስርሕ ርክብ በይነ መንግስታት ብዝምልከት ያው ብጠቕላላ ትሪኦ ተለና ሕፅረት ነይሩ እዩ ምክንያቱ ስሩዕ ስርዓት በይነ መንግስታት ስለዘይነበረ ክፍተታት ነይሮም እዮም ስለዚ ኣብቲ ስርዓት ዘሎ ግንዛቤ ሕፅረት ላዕለዎት ኣመራርሓ መንግስቲ ፌደራልን ክልላትን
لحاقف اللي هونس زفر تكر مدرخ منوارو موزحتهم أجنداتنا أسرارحاتنا توم فورمات موزحتي بفيدرال بمنكس فيدرال لغرصن زعولون منوارم حصرت مقدال أسرارحن أودادوان فورمات سلازي بزحات قدلتات نورو عينة أودادواي نجرجن زي سرعة بين منكسات هم نار أو لعل أنتو هم لحبركو أو إثيوبيا تدحر بايت حملة لخوين بخلتشي 13 عام تمرت سرعة بين منكستات لملكة عواج زوجات انتخون نعفز أصلا وعدلاي توهيلو أفتح حق التقمته سكرتيرات بزي متياشو تجوارا ونتو زد خمن زي الرئين أو تهاجر استخايدو زكايد زلون وانستاتن خيناتاتن كترف زي خالن ثم استجمرون كفتح زي خالن زل بزح نقفيتاتات نغارو يركب ناب تقرأ انت أورد تو عنتو فريمورك بتقرأ كونتكست ونسرح خوينو بزعوا ركب كل المنجستن كتماتاتن ورداتاتن الملكات تقرأ خم أكل فيدريشن أو إثيوبيا عملكتهم تقلص يملكوتي يوم بينا قاطع حسنا أوش تقرأ يزولو سرعة بين منجستاتن من محدار الملكات عرسو زغالة حجز سرعة عرسو زغالة بزعوا سرعة منجستي ركب منجستن من محدار الملكات فولي حقي أي نور يقولا يخون بر أوش نتهم متعيش تحقتاتن من محدار ورداتاتن كتماتاتن عنتو برهان الأغرب نارا عواجاتن يوم بحق منجستون اللو ورداتاتن تحت كل العالم بركم محدار مهانو الناس تاع حلافنة للو مهانو كونه تناخرو عواجاتون وتمين نا كتما محداراتن نا كل من محداراتن الملكات عفتم عواجات بزعوا ركب بركتات من محدارن كل المنجست الملكاتو استقمتوا دنقاقتات اللو كواتهم بزعوا عواج عرسا من محدار ورداتات الملكات كنا تلنا أمونغو ورداتاتن كللاتن لأنه علم للو مركبنا ملكتو زملكتو مرتكلات اللو أفتو عواج خازن نركب بين منكستاو من محدارا وركب يملكتو إلى لو تقوم توصل متكلات متكاس هذا تو عواج تتعيشوا العلامة جوب سلطان حلافنة النايمة مسرح سلطانهم تجوارهم بجوب نموزات وردات نموزات زخل مخنياتهم بقولن بزخنا هفتقلنا تستسنى نايو عالم أتوت زعبيلون زصفح فحلون سلطان كله مسرح اللي جبرت تون كاوكاويوم كابز إكب نايت كل الجبرن هبتن فتحاول زخنا بسعيد كلهم زخل مسل كوهاو نمخال سلازي أفتخاويوم اللي جورو من محدارن بإكاب هفت جنة عمل لخينو كافت كل زإكب جبرن هبتنون فتحاوي لخنا بسعيد كوز حام لخل مسرحن ركبن كلهم اللو سلازي أو وردوا ترح لي خالص مستكل اللو مركب بعتاوي إنها بعسل محدار زراخو مخانا كاو ورداتات حاورا وروحا مسرت بمبار ننو على كودون سلازي ننو على كودون كسعورن قلقالة تكون حمل الله خوينهم حاورا وروحا استفلالي ورداتات تقراي أما أخيلهم سعرومن قلقالتهم هفتومن كتامرون كتحاور خمز الله نزي زخل مسرح من هناك علموا تتعيشه مهان سلازم محدار ورداتات نتعيش لنا زحاوراوي قداي حاوراوي روحا ورداتات تقراي مسرت جيروس تتعيش مهان كاو محدار أكلات زي كلل قنعن ترجمن زلون عرسن محدار كلهم عرسو زخال ناي خوابي محورسه لمعت المرقات زخولن بقعت بالمفتاح قندما أمرقات حدا بوليتيكاون إيكونومياون محورسه شركات كون مبا سليز شركات نايتو محورسه تقلالا ناي تقراي محورسه تقلالا معارة شركات معارة تساتفتن خوينهم استطاعش مهانو كاو أمتلامن مفتصامن هاجراون كللاون مدواتن بروجكتاتن بنتفت ناي مسستات مسل بمهاب بقعاتهم مع معلاي مسار الزجاجة حق منجست تايو من محدارو أكلاتهم بتأفتو توان حق منجست تو إف دي آر كونشن نا فيدرال منجست له نا كل منجست له
ካው ኣብ ትሕቲ ክልላት ምምሕዳራት ክጣየሽ ይኽእሉ እዮም እዩ ስለዚ ምምሕዳራዊ ኣካላት ንሳቶም ናይ ባዕሎም ነፃነት ናይ ህዝቢ ተሳትፎ ብለረጋግፅ መንገዲ ያው ናብ ታሕቲ ክወርድ ኣለዎ እቲ ምምሕዳራዊ ትካል እቶም ዋና መንግስታት ግን ኣብቲ ኮንስቲቱሽን እንታይ እዮም ፌደራልና ክልል መንግስታት እዮም ካብኡ ግን ኣብቲ ክልል ሕገ መንግስቲ ኣካልቲ መንግስቲ እዮም ኣካል መንግስታዊ ኣካል ናይ ህዝቢ ልኣላውነት ብወረዳ ደረጃ ዝረጋገፀሎም ኣካል መንግስታዊ ትካል እዮም ስለዚ ዓርሱ ልኣላውነት ህዝቢ ይረጋገፅ ውክልና ይረጋገፅ ክብል ከለና ብወረዳ ጥራሕ ክረጋገፅ ኣይኽእልን ነገር ግን ናይቲ መንግስቲ ኣካል ኮይኖም ናይ ህዝቢ ተሳትፎ ናይ ህዝቢ ልኣላውነት ዝረጋገፀሎም ሓደ ኣካል እዮም ስለዚ ልኣላውነት ህዝቢ ኣብ ክልል መንግስቲ ከምኡ ናብ ፌደራል ኣብቲ ፌደሬሽን እንድሕር ሃሊና ኣብ ፌደሬሽን ብልህሉ ውክልና ብኩሉ ክረጋገፅ ዝኽእል እምበር ብቀበሌ ብወረዳ ዝረጋገፅ ነገር ይኾን ስለዚ ኣብቲ ኣዋጅ እውን እንታይ ምምሕዳራዊ ኣካላት ገይሩ ይለቕሮ ምምሕዳራዊ ዝብል መንግስታዊ ልብል ተርም ኣይጥቀም እቲ ስለ ኣፍታ ኮንስቲቱሽን ግን ናይቲ መንግስቲ ኣካል ገይሩ የቕርቦም እዩ ስለዚ ናብቲ ርክቦም ክንኸድ ከለና እንታይ እዩ መምርሕታት ናይ ምኽባር ግቡእ ኢልና ኣለና ካብኡ ቢሮ ፋይናንስን ኢኮኖሚያዊ ልምዓት ፕላን ኮሚሽን ቢሮ ፕላን ኮሚሽን ዝምልከቶም ሴክተር ኣባያት ዕዮ ኣብ ምድላው ምክያድ ምፍፃም ትልሚ እቲ ወረዳ ኣብ ክልል ስልጣኖምን ተግባሮምን በብእዋኑ ኣድላይ መምርሕታት ይህብ ስለዚ ንፋይናንሳዊ ጉዳያት ልምዓታዊ ትልምታት ልምልከት ካብቲ ቢሮ ካብ ክልላዊ ቢሮ ብልውሃብ መምርሒ ስታንዳርድ መሰረት እዮም ዝሰርሑ ወረዳታት ስለዚ ኮሚቴ ፍፃም ስራሕ ወረዳ ብመሰረት ዝተጠቐሰ ሓሳብ መምርሕታት ናይ ምኽባርን ምፍፃምን ግቡእ ኣለዎ ወረዳ ምስ ክልል መንግስቲ ኣብ ካልእ ኣብ ምንታይ ጉዳያት ይራኸቡ ዝብል ድማ ኣብ መቐለ እቶት እውን ይራኸቡ እዮም ኣብ መቐለ እቶት ዝኾነ ምምሕዳር ወረዳ ካብዞም ስዑ ፍልፍላት ምስ ክልል መንግስቲ እቶት ይካፈል ናይ ባዕሉ እቶት ኣለዎ ናይ ባዕሉ ክን ኣለዎ ብኢንቨስትመንት ካብ ዝተኻርየ ናይ መሬት መጥቀም ክራይን ግብሪ ሕርሻን ካብ ካልኦት ኣብቲ ሕጊ ዝተደንገጉ እታወታትን ስለዚ እዚኦም ከመይ ይካፈሉ ከመይ ተግባራዊ ይገብሩልን ርክብ ስርዓተ መንግስትን ምምሕዳርን የድልዮምሎ ማለት እዩ ካብኡ ኣተሓዛ ሰነዳት ኣታውን ወፃእን ንምልከት ሰነዳት ክሕዙ ኣለዎ ንምሓዝ ንምልከት ቢሮ ክልላዊ ቢሮ ፋይናንስ بالورد ممرح نسرت يفتصم سونا مفتصم غبو الله مساتمون كاو اوديتون لو تصو وشت اوديت سرعت بورد درجه كزرغا يخلي همون بكل درجه بيرو فاينانسن ايكونومياوي حز تغير نحساب مزاجلتن سنداتن تورر ادلاي زخونو او زخون اللوان وشتا اوديت يقبر سلازي باوديت سرعت انحدار فاينانس بكل معقفن ممرحتاتن ابيلو لما حضروا مهانم يرينا كاو ممحدار فاينانسو تمساسال سلازا اوتوت بجت سيفيل سيرفيسون انا بوردا درجه سراحتኛታት የማሐደሩ የወረዳታት ነገርን ከማሐደሩ ተለው በመሰረት ሕግታት ደንብታት መምርሕታት ትእዛዛት ሲቪል ሰርቪስ ክልል ትክልሉን በፌደራል ሎዝ ስታንዳርድ ና መክታል ትነለው ካው ተመወረዳታቱን ሆሙ ማለት ነው ካው መምሕዳር ወረዳ በመሰረት ሕገ መንግስቲ ዘአዋጅን ካሉት ሕግታትን ሰው ስልጣን ተግባራዊ በአግባብ አብዱር ሙዓሉ ቤት ምክር ስራሕ ፈጻም ክልል በብዋኑ ክትትል ይገብር ስለ ስልጣን ኃላፊነት እንደለው ስለዚህ ቤት ምክር ይቆጣጠሩ ነገር ግን ክልል ቤት ምክር ፈጻሙን ይከታተሉ ምክንያቱ በክልል ደረጃ ልውሃው ድጋፋቱ እንደለው ወረዳታት ክክተልዎም ለግቡ ስታንዳርድታቱ እንደለው ናውነት ትልምታት ከውጡ ተለው ኾን ይኽልዮም ክፍጽም ከለው ኾን ይኽልዮም ብልማዓት ንዝደሓሩ ከባቢታት ናውነት ወረዳታት አለም ጣዋያታት ኾን ይኽልዮም አው ዘዋታት ኮይኖም ወረዳታት ኾን ይኽልዮም نوم تأمت الجوار أسرار حي ختلهم الله. دك أنستيون تساناتن أدلای تخورتن قدامنتن زوم خانم. خواياوس نمهدار يحلون يبرتاتهم الله. زوجو المعتاو استراتيجيات بوليسات بأجواوي تجورهم الله. وزته بكل الدرجة ختتل اليوم قداتهم. تسمى محدار ورده بمسرة. ستغصى كبيت مخرس راح فصام كل تقرأ زوها ممرحتات أنفتات ناي مخبار بوبو الله كاو كل المنقسة زملكتهم سيكترات عباية عيو عقم بقعات من محدار توردان مقلوات فولي مدوات كحنسوسو سلاز قبو محل طرح لي خونس عقم ناي مهنات قبوون الله كل المنقسة
ስለዚ ዝምልከቶም ናይ ስራሕ ሴክተራትን ማቴሪያላውን ሙያውን ቴክኒካውን ድጋፋት ናይ መሃብ ግቡእ ኣሎ ካብኡ በጀት እውን ክልል መንግስትን ወረዳታት በጀት ይብጅት እዩ ስለዚ መንግስቲ ክልል ንመፈጸም መደባት ምምሕዳር ወረዳ በብዓመቱ ብመሰረት ሕግ ዝውሰን ዝተሓተ ሚኒማም በጀት ናይ መሃብ ግቡእ ኣሎ ካልኦት ናይ በጀታት እውን ይህብ እዩ ብመሰረት በዚ ሕዚ ወረዳ ብርክዕ ቤት ዝቕመጡ ረቑሕታት ኣለዉ ስለዚ እዚኦም ተማሊኦም ዶ ይተማልኡ ኢሉ ብዝተወረዳ ብልህልዎ ርክብ ብልውስነ ውሳነ መሰረት ድጋፋት ይህብ እዩ ድጋፋት ተይቡ ድማ ምቁፅፃር ክህሉ እዩ ማለት እዩ ይቆፃፀር ይከታተል ይኾንሉ ማለት እዩ ስለዚ እዚኦምን ዝመሳሰሉን ጉዳያት ብሓባር ንምስራሕ ፊስካል ኮሚቴ ናይ ሓባር ፊስካል ኮሚቴ ኣብ መንጎ ወረዳታትን ክልላትን ክጣየሽ ከም ዘለዎ ይቕመጥ ብኣፍቱ ናይ ወረዳታት ቤት ምክሪ መጣየሽ ኣዋጅ ማለት እዩ ስለዚ ቤት ምክሪ ፈጻሚ ስራሕ ዝክልል ተወከልቲ ዝምልከቶም ምምሕዳር ወረዳታት ዝሓወሰ ፊስካል ኮሚቴ ክጣየሽ ይኽእል ርክብ ክህልዎም የለን ስለዚ እቶም ርክባት ብምንታይ ክካየዱ ይኽእሉ እዮም ብስራሕ ፈጻሚ ኣቢሎም ክካየዱ ይኽእሉ እዮም ብቤት ምክሪ ኣቢሎም ቤት ምክሪ ምስ ቤት ምክሪ ክኾን ይኽእል እዩ ምስ ዘፈር ቢሮታት ሴክተር ኣባያተ ፅሕፈት ክኾን ይኽእል እዩ ምስ ቢሮ ፋይናንስን ኢኮኖሚያዊ ልምዓትን ጠቕላላ ወረዳ ምምሕዳራትን ናይ ፀጥታ ጉዳይ ተኾይኖም ፀጥታ ቢሮ ምስ ወረዳታት ክኾን ይኽእል እዩ ስለዚ በብዝምልከቶም ኣካላት ርክብ ክፈጥሩ ይኽእሉ ከም ዝኽእሉ ይቕመጥ ስለዚ ርክብ መንግስትን ምምሕዳራትን ልምልከት ምስ ርክብ መንግስትን ከተማታትን ልምልከት ተመሳሳሊ እዩ ኣብ ከተማታት ተመፂና እውን ተመሳሳሊ ነገር ኢና ንረክብ ማለት እዩ ስለዚ ምስ ከተማታት ልምልከት ከይነውሐኩም ተን ከተማታት ያው ርክብ ፈጥራ ይኽእላ እየን ምስ ናይ ኣብ ኢትዮጵያ ዘለዋ ከተማታት እውን ኣብ ትግራይ ዘለዋ ከተማታት እውን ርክብ ክፈጥራ ይኽእላ ጥራሕ ዘይኮነስ ማሕበር ክምስርታ ይኽእላ እውን እየን ማሕበር ከዚ ናይ ትግራይ ከተማታት ማሕበር ኢሎም ብሕጊ ከጣይሹ ይኽእሉ እዮም ስለዚ ኣብ መንጎም ምሕዝነት ሕውነት እና ሓበራዊ ዕላማ ንምስኻዕ ኢሎም ማሕበር እስካብ ምስራት ለኽእል ርክብ ዝተፈላለዩ ርክባት ክፍፅሙ ይኽእሉ እዮም እስካብ ማሕበር ምጥያሽ ልብል ማለት እዩ ካብኡቶም ከተማታት እውን ምስ ሃምቲ ወረዳታት ልክዕ ቤት ምክሪ ኣለዎም ስራሕ ፈጻሚ ኣለዎም ስለዚ ከምቲ ኣብ ተመሳሳሊ ርክብ ምስ ክልል ኣለዎም ማለት እዩ ንምሕፃር ዝኣክል ብመትከል ደረጃ ምሕዝነት መንግስትን ከተማን ኣብ ሓደ ከተማ ምስ ክልል ወይ ፌደራል መንግስቲ ወይ ናታቶም መሪሕነት ወይ ኤጀንሲታት ወይ ከዓ ምስ ካልኦት ከተማታት ብሽርክና ወይ ብምትሕባር ብውዕል ወይ ብካሊእ ኣገባብ ስልጣኑ ኣብ ተግባር ንኸውዕል ወይ ዝኾኑ ተግባራት ንክፍፅም ኣብ ዝኾነ ናይ መዋእለ ንዋይ ክቐርብ ክሳተፍ ይኽእል ሓደ ከተማ ዓቕሙ ዝፈቕደሉ እንተኮይኑ መንግስታዊ ተግባራት ንክፍፅም ሕቶ ብምቕራብ ኣብ ዝተፈላለየ ብርክን ኣካል ዝርከቡ ዝምልከቶም ምምሕዳራት ስምምዕነት ብምፍጣር መንግስቲ ክፍፅም ይኽእል ተመሳሳሊ ምስ ናይ ከተማታት ምስ ናይ ወረዳታት ክልል ወረዳታት ናይ ምእጋድን ምብታን ስልጣን ልብል ኣፍትና ከተማታት ኣዋጅ ኣፍትና ከተማ ምምሕዳር ምጥያሽን ኣፍትና ወረዳት ዓንቶ ብርሃን እውን የቕርቦ ነይሩ ተን ወረዳታት ወይ ከተማታት ሕገ መንግስታዊ ስርዓት ንምፍራስ ሓደጋ ተኾይነን ትክልል እንተን ወረዳታት ከፍርሰን ይኽእል እዩ ከዚ ብዛዕባ ርክብ ወረዳን ክልልን ናብ ጉዕ ፀንሕ ሞ ኣኹም ዓይነት ነገር የእቶ ኣብ ማእኸል ማለት እዩ ከዚ እዚ እንታይ እዩ ምስቱ ፅንሰ ሓሳብ ርክብ በይነ መንግስታት ወይ ምምሕዳራት ኣይኸድ ያው ይራኸቡ ኣለዎ እዮም ብርክብ ደረጃ ነገር ግን ምስ መትከል ተሪእናዮ ኣብ ምክክር ኣብ ልዝብ ኣብ ስምምዕነት ዝተመስረተ ፍልልይና ሕቶታት ገዲፍና ማእኸል ዝገበረ እዩ እዚ ግን እንታይ ማለት እዩ ብሓይሊ ማለት ይኾን ብሓይሊ ሕጊ ተጠቒምካ ምፍራስ ልብል ከም ሓደ እንትን ኣቕሚጥዎ ኣሎ ስለዚ እዚ እንታይ እዩ ከምዘን ብፌደራል ደረጃ ዝወፀ ኣብ ክልላት ክልል ናይ ሕገ መንግስቲ ሓደጋ ተኮይና ናይ ፌደራል መንግስቲ ኣትዩ ስጉምቲ ክወስድ ይኽእል እዩ ልብል ከምኡ ዓይነት እንትን ብክልል ደረጃ ዝወፀን እዩ ኣብቲ ሕገ መንግስቲ እውን ብ98 ዓመተ ምህረት ዝተመሓየሸ እኒኦ እዚ ዝተመሓየሸ ናይ ሕገ መንግስቲ ጉዳይ ኣብቲ ኣዋጃት እውን ተኻቲቱ ማለት እዩ ብ90 ዝመፁ ኣዋጃት እውን ስለዚ ቀዋምነት ንክህልዎ ተገይሩ ስለዚ እንታይ ምስ ብእንትን ደረጃ እውን ምርድዳእ ስምምዕነት ዘይብሉ ብሓይሊ ዝፍጠር ተኮይኑ ትርክብ ከበላሹ ይኽእል እዩ ተኳሳሒ ክኾን ይኽእል እዩ ስለዚ በሰላ ዘለዎ ዓይነት ነገር ክፈጠር ይኽእል እዩ ብተግባር ተሪእናዮ ኣመፃፅኡ እንታይ እዩ ምስ እዛ ሕጊ እዚኣ ዝወፀት ምስ ናይ ዓብዪ ዓዲ ቅድሚ 98
لنور خونتات سلاماو سلفي تهزوتي كاوت من محدار مستو هزي دقيفو مالي تبيت مخرون راح فتسامون مستنا هذا سلف سلال دقفه نحجة منقص حدقة غير تغيير توصيل مالي سلازم نحجة منقص حدقة من الوعلو من الترجمة ولا مالي سلازم نترجم التقالعة زي أجواء ترجم كان هذا تصادف مثل نموك عون تقوم اللي تخليها كاو تركون سرعن تخلينا تحبر نخيمات سنون قبل يخلي تو جزع مالتي سلازم بأجواء مرأي تو هم عينة عن قصات دول مالتي سلازم تركب بينا منقصات كاول زللا سمعنات حرة الفتر أو لزب أو ديمقراطي أو بارجينينج لمسرات عينة تركب مخان سلازم مسرك بينا منقصات للو تزاون ركبن خم حدا حتى يعني هنري تقلنا ما بقى يجن هم خوين قام خوين لمزاي كاو من محدار زوا أمانجو من محدار ورداتاتن كل منقصن نزتزرق حرك منقصي عن قافلو ويس حجاز ناونا أفتو حاجة منقصتين أي تايلل كاب كل قصيلو لعلو يبرك من محدارين يل أفتو مجمرة سنحيل كنت هاي أدلاي خوين ترخيوه تبيت مخري أمانجوم خالي عينة برك من محدار كتايش خليه لأنه علموني قاجر كاب كل بيت مخري للعلة تحيشوا الركب لعلى وسلطان له أكل يمسله خالي أمانجوم ده الفترة خوين نتعنك الصون يفرسين أو contradiction نجاروني أفتو كونشين بعلو أفتو ناي كلن كأود ما تعيو ركب هنا وقع ورداتات كتماتات مسكلن كراهو يقوليه ناي مرخا مثل لهم تراخيهم ناي هزوم راوح مثل كرجاجوسو مثل لهم كأو زيجن نخير راهو أما أخل تاني زواني مالي تزواد ما ناي هزون ناي ورداتن وكلنا يقول بزي كان ختم عمله ناي ختم عمله خذ بيت مخر له سلز بيت مخر تهليو ناي هزو كلنا نيو مالي سلز كأوز على له زواتات جن ناي ورداتات معرو كلنا قال زبالون يلا ناي هزو وكلنا ونيولم وهناك مرة يلن بيت مخر يلن قليل سلز بتحق درجة رأس محدار بز قوم مسارات ببيت مخر شو هو ميل سلز قلنا ناي حدا بارتي لعلاوين نسل النار ناي بارتي عوالاتي ناي حدا بارتي عوالات مع خلايا كوميتي براكتيكال تارينا موزعتهم لعلوت كارفتات مع خلايا كوميتيات سلستو غزا ناي هزبي ناي قال لي خونس ناي بارت مواقر حامل نار إلى ريناتو مثلا عتاتو سلستو زوا أمونغو تحقني أكتوال تحق رك منقسم ورداتن كلها زو ناي خايف تصم ويخ أنا خايف لا تقول تفوليتوس بتحق مثلا ناتدرادور ناتسمعمو منقسنت ناتطنا خرج ناقصلك هيخد بزوا بيرو لقبر نار انتن عن كافي خوينو كوني خلي سلازم مزيد من الديسكشن خنا بلن خلينا بناتي اوبينيون كن هامي كاو ركب الملكت أمونغو وردا زواتات كللات نال تفلا الأكلاتهم الملكتنا نوقلنا سلازم خزي تعينت challenge خجات نخليهم توم وردات نولهم لنا توم كللات نولهم لنا جزء لحالفهم يب بس هم نودع إيش جزء مرات على حالفهم خوينهم قدما بأكل اللويا بأكل يفرسن قدما جزء كلناهم سلا لحالفه نهيزوي سلطان الملكة حطوا كل العالم يخلي كاو بكل بتو زواد درجة ترينا يقول challenge دي بمجمع درجة تري تلا وكلنا هزوي يقول خالي يقول بكل درجة بيت مخري له نجارين جزياو محدار له جزياو سرح فزام جزياو بيت مخري له سلازم بحق بأواج تتعي شيء نجارين بوليتك بديمقراطية عينكن حتى للو نهزوكنا سلازم أمونغو قدلت للوم أكلات ركب مفتعر أجد داس وينيو مالي سلازم بديمقراطية بهزوكنا منامن رسبرسم كوا أصو يخليه نجارين كلهم قدلت للوم كلهم خاب هلونا له سلازم أمونغوم لهلو ركب تزيت فتحو تخفتت مسا سفحت خوين وتراتن قوانسن كفتر يخليو أرلاينا تركب بينا منقستن من محدارن زرد خونتاتهم لليرينا كاو جزاو بيت مخري كم مرة خلي بينا منقسات من محدارات خوينو خجلجل يخلدو زبلون نميت خذنا عنت عنتو علامة حمراء هايو
أمون هزن منجستن خم مراخو دلدل ورداتن كللاتن نخراخو خم غير خون خلي جزام محرار مش فيدرال سلازي التهاو سلطانون خمس سالة تخوينو التقمت أسل الخونة تكلل من محرارون عالم يولو تفسرح فزان سلازي عالم المفتار حافتات المفتار خم مدار عالمي خوينو خم دلدل خوينو حافتن خمت من المحرار خطان آخر نهزر وحن حرقاقر خم بينا منجسو بينا محدار معك خوينو خجلجل يخلي أما قلت موردات زواتات كلات اللولون مش كلهم قلتاتهم خم مرة خم معك خوينو خجلجل يخلي زون ديسكشن يخلي يلا حسان أوكي thank you